السلام عليكم خوتي حبابي، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. فيديو جديد، réaction جديده. اليوم معنا الحراش، شي حاجة عاوتاني في ال terrain غادي تمزكوا ليها خوتي. ما لقيتش كيما حبيت، المهم قالوا لي الدراري شوف في الكومونتيرات، كيقولوا لي من الاحسن تشوفهم في les terrains، وصراحة الله انا يعجبني الحال نشوفهم في les terrains. راه بزاف د المرات كنقلب وما كنلقاش. واحد الدريري صاحبي صيفط لي هادو وشكرا ليه بزاف. يلا خوتي، باش ما نطولش عليكم، الا كنتي اول مرة كتشاهدني ما تنساش دير داك الاشتراك، شي j'aime، شي commentaire زوين. تلاقاو مول ال intro. واي او ايامات التيرانات اخوتي، رجعونا الايامات ديال التيرانات. دورتموند اخويا، دورتموند. واو، الشتا الشتا تبارك الله، والناس جايين تبارك الله، مزيان اخويا، حب الفريق. تحياتي لكم خويا، les fidèles، les fidèles. شنو هادي؟ جرينتا كورفا او حراشيه. تحياتي الناس د الحراش خوتي وحبابي، تحياتي لكم كاع الجزائر، تحياتي كاع الجزائر. الدراري ما كاينش فرق ما بين هاد الفرقة وهاد الفرقه، حنا تابعين الالترات. وتحية للعقليه اللي كتفهم باللي راه ما كاينش العداوه، كاين المحبه، وبالعكس راه الالترا كتشرف، من غير كتشرف المدينة كتشرف البلاد هي الاولى. دابا عاد يبدا ال disque، هذيك راه غير كيسخنوا بها الطرح. أوه. شتي داك الطبل كي كيتسمع يا خويا، كيبورشني كيبورشني انا. شو كلشي كيموفي، كلشي فرحان، كلشي ناشط. شي اصاحبي حب الفريق، كي كيتجمعوا بنادم كينسى شنو كاين على برا ال terrain، كيفكر غير شنو كاين في ال terrain، تيبدا يموفي. أوه، عاوتاني حنا بدينا في les paroles. يا ربي انا عييت في نص الطريق وليت هذا déjà شفناه. من تعمر راني رشيت، تعمر الراس خويا راني رشيت. أوه، حياتي راحت في ال vide وفي les trottoirs. دراري ياك قلتوا لي دير réaction في ال terrain، درتها وعاجبني الحال، فهمتيني؟ ماشي زعما حيت كتعاود، لا بغيت نشوفها انا في ال terrain. انا باش تعرفوا باللي راه ال disque عجبني، فهمتيني؟ أوه، وإلا ما لقاتش فيك الفايدة دير marche arrière. واخا راه كنعاود الرياكتيك، الكلمة قوية بزاف، فهمتيني؟ الكلمات قويين، داكشي علاش كنوقف فيهم. الصاروخ والبيضة quitter la terre. اوه، الله يعفو، الله يعفو على جميع المبليين خوتي. خوتي د الحراش، خوتي د المولوديه، خوتي ديال قسنطينه، خوتي ديال المهم اللي نسيت، ماشي نسيت، راه غير ما فهمتيني. حاليا réaction كدا، دوز حيد. دراري، حوالكم راهم حوالنا وحوالنا راهم حوالكم، فهمتيني؟ لا ضراتكم شي حاجة راه كضرنا، ولا ضراتنا شي حاجة راه كضركم حتى نتوما. او يا حليله، la jeunesse شبعات من السيزي والحباس. خويا الله يفك سراح كل مسجون، مسجون مظلوم، واللي داير علاش اخويا يسال، هذيك حاله بوحدها. بلاد الناس أوه، عيينا ب les promesses، كل يوم histoire. عيينا اخويا عيينا. أوه، صوت واحد، صوت واحد كتسمع track، صوت واحد من الجمهور. صراحة كيجي احسن من الاغنيه، يا بيني وبينكم كيجي احسن من الاغنيه، حيت كتسمع الصوت ديال الجمهور. وال passé ب classé في les dossiers noirs. أوه. وغاديين مع ال rythme، الجمهور غادي مع ال rythme اخويا. صفرا كحلة عزيزه وغاليه، صفرا كحلة عزيزه وغاليه، نهوى من صغري. أوه، الكلمات الملاح اللي وقفت عليهم في ال réaction الاولى، اللي كنوقف عليهم حتى عجبوني بزاف. والدولة دخلونا زكارة في هاد l'entourage، أوه، ما بغاونا نمشيو. OK. لا لا الدراري، اغنية قويه، اقسم بالله اغنية كتدخل القلب. داكشي علاش بغيت نعاود لها ال réaction، اقسم بالله بغيت نسمعها من صوت الجمهور وسمعتها وعجبتني اكثر. تحياتي لولاد الحراش، غير السمية راه فيها واحد الفخامة وواحد القوة صاحبي. الحراش حرش، بنادم حرش بنادم. حنا عندنا في المغرب مثلا تنقولوا بنادم حرش، يعني بنادم راجل، فهمتيني؟ أوه، شو على جمهور صاحبي، شو على جمهور، شو على جمهور اخويا. شوف كلشي، كلشي كيموفي، كلشي كيموفي، حتى واحد ما طلع جالس. spécial dédicace لتحياتي لولاد الحراش. تحياتي لكم وتصفيقة حارة للجمهور. هذا ديال ما لقيتش كيما حبيت، عاودناها مع صوت الجمهور، والصراحة الله صوت الجمهور كيدخل القلب direct. تحياتي لكم. واي حاجة اخوتي قلتوها لي في les commentaires طلبتوها مني، مرحبا بكم اخوتي. دخلوا عندي الانستغرام، دخلوا عندي التيك توك، دخلوا عندي les plateformes. المهم مازال نزيد اخوتي، شي حاجة بغيتو، شي مسلسلات، شي حاجه، كتبوها لي في les commentaires، ما عنديش المشكل. انا جالس مع خوتي ومرتاح معاكم، وشكرا بزاف حيت خليتوني نرتاح معاكم. يلا خوتي، باش ما نطولش عليكم، الا كنتي اول مرة كتشاهدني ما تنساش دير داك الشير، شي j'aime، شي commentaire زوين. نتلاقاو في فيديو الجاي.